عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. كل عام وانتم بخير حبايبي. اليوم صباح العيد راح نسوي وياكم كاهي، وهاي المكونات عندنا. هنا هذا شكر، وهنا هذا ماي حار حضرنا، وهنا هاي شرائح الكاهي جاهزة، هاي تركية، وهنا عندنا ليمون وهيل. وهسه حبايبي راح نحضر الشيرة، تعالوا ويانا حبايبي. نخلي اول شي الماي الحار، خلي الهيل، خلي عصرة ليمون، هسه حبايبي خليت على الطباخ يذوب الشكر وحده. راح اجهز الكاهي اشوي. هسه حبايبي اول شي دهنت الصينية زيت، اول شي حميتها وهسه دهنتها زيت. طبعا هذا الكيس حبايبي بيه 5 قطع. اول شي دهنت الصينية وهسه خليت 3 قطع. هسه حبايبي راح ندهنها. طبعا احنا دهنا الصينية وخلينا العجينة عليها، وندهن هسه من فوق. طبعا هذا الكيس بيه 5 قطع، واكو كيس لا اكثر، يعني بيه عدد. هسه راح ندخلها للفرن ونرجع لكم حبايبي. وهسه حبايبي طلعناه من الفرن، وهاي شوفوه مكسب ويخبل واطيب من مال السوق، لان مال السوق هالايام ازدحام ايام العيد، فتلقون بطنه عجين، يعني لو ما مستوي لو ما مختمر. فهذا كلش طيب هش ومكسب كلش طيب. شوفوه عبالك بقلاوه.